صباح الخير. حابة ندير لكم تدبير على هذا الشريط، هذا الشريط اللاصق الورقي. اول حاجة شوفي، احنا رانا دايما نخدمو بالتليفون portable. حاولي اغسلي ايديك بالماء والملح، ماء يكون دافي وملح، ومن بعد ديري هذا الطريقة. هذه الطريقة صدقوني ديريها على الاصابع نتاعك تنحلك هذا الضباب، تنحلك هذا التجاعيد من مرور الوقت. شوفي، وتنحي الالم كذلك تاع المنفذ هذيك. خلي ايديك مكسلين، ما تقلصيهمش هاك، خليهم هاك. قلنا هذا اللاصق نخدمو به، تغسلي يدك بالماء، الماء معناه تنقعي يدك بالماء والملح حامي ساخن، وتلفي هذا اللفة، ومن بعد كي تنشفي تنحي واحد الساعة ولا 20 دقيقة كما تحبي، لا ما قدر ما طقتي تنحيهم وتعاودي تغسليهم وتنشفيهم في زيت الزيتون.